السلام عليكم دراري، تبارك الله عليكم. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كلشي يكون بخير مزيان ويكون في احسن حال. كما كتشوفوا، اليوم عندنا reaction على ال track الاخر من MC Boy. صراحة اول مرة نعمل هاد الصاد هذا شي reaction algérien بطبيعة الحال، لان ال contenu ديالنا كان عنده reactionات على جميع البلدان العربيه، الجزائر، تونس، السعوديه، يعني اي بلاد فمرحبا بها معنا في هذه القناة هذه. اذا اخوتي، ال track سميتو MC Boy feat سميه même galère، يعني هذا ال track هذا MC Boy عامل feat مع سميه. صراحة بجوج بيهم اول مرة نسمع بيهم. غير الدراري بقات كتصاوب لي messageات في انستغرام، دار عليها هاد الصاد هذا reaction، دار عليها هاد الصاد هذا reaction، وقررنا نعملو ليه reaction ونسمعو ونتمسكو ونشوفو شنو كاين. donc بلا ما نطول عليكم الدراري، اللي اول مرة كيشوف هاد الوجه هذا ودابا يخبط واحد like في كاع اكبر subscribe، واللي déjà من la famille من واحد like واحد commentaire اللي زوين يشجعنا ويحفزنا نكملوا في ال domaine. وما بقى لي نقول لكم نبداو ال reaction ديالنا الدراري ومن بعد نحكمو. ليكسوس فيلم، كما شفتوا الدراري، ليكسوس فيلم هو اللي فيلمي هذا ال track هذا. donc ليكسوس فيلم عنده خدمة نقية الدراري، انا مأكد يكون هاد الكليب هذا شي حاجة واعره. كملوا. واو يو، I love you. نحبو l'Algérie والدولة ديري، عايشينها سيري، حنا لي كري la casa تجيري. بلاتي نعاودو نويت الدراري، عجباتني الصراحه. حبوا l'Algérie. بلاتي بلاتي. BZ Music. نحبو l'Algérie والدولة ديري، عايشينها حبوا l'Algérie والدولة نتيري، الدولة نتيري. what the fuck man، قود الدراري قود. سيري، حنا لي كري la casa تجيري. تمنينا الحرية، مارسيليا المريا، حنا كسبنا القضية، كسرنا les barrières، عشقنا المريا. في زنايق la ville حبينا la paix، مشينا à pied وين جرى مورانا civil. الحومة كي ولات في نهار la sauvette، يا حليل الليل طويل، شحال كريم امي ما بكات، حلو بيبان الغربة نما. الصراحة هذا ال rappeur بالرجوله الدراري، ال flow ديالو واعر بزاف، يعني تا الحركات اللي كاين في الكليب والخدمة ديال الكليب واعرة صراحه. نتوما شفتوا الخدمة ديال الكليب اللي خدم ليكسوس، يعني عنده شي حاجة هاربه الدراري. MC Boy feat سميه، دابا يلاه شفنا MC Boy، باقي غنشوفو سميه. خليكم في تتبع ال track هذا. لقينا طامة في بحر انفاس البومبا، حتى تفرح الميمة، معليش ال risque مامبا، حتى تخلص ال combat. ال track كيهضر على ال risque الدراري. ال track كيهضر على الحراقه، يعني الواحد فاش كيمشي يدبر على راسو، يعني كتقطعو به الحبوله في البلاد ديالو، خصو يقلب على شي حاجه، يعني خصو يقلب على شي حاجة اللي يعني الانسان كيكبر، يعني فهمتي، كيبقى بنادم يفكر كبير، يعني بنادم خصو يدبر على راسو بالعربيه. كنظن كيهضر على ديك الحراقه اللي كيريسكيو بحياتهم، كيريسكيو براسهم باش كيمشيو يحرقوا ويمشيو لبلاد الناس باش يجيبوا العاقل ويرجعوا لبلادهم، ولا باش يصوفيو الوالده. الله يحسن العون الدراري. صراحة موضوع زوين حبيته، لهذا كملوا ال track العز. جايين ولا طومباس تما يسموني combat. Un peu d'espoir dans هانتوما كيف ما كتشوفوا اخوتي، ها هي سميه. صراحة كتبان تيتيز الدراري، nice. كملوا كملوا. nos récits, on rêve de s'envoler. La misère nous achève, un jour on va se relever. Ils nous ont pointé du doigt pendant beaucoup d'années. بلادي، بلادي، tu me manques seulement si tu savais. Un peu d'espoir dans nos récits, on rêve de s'envoler. La misère nous achève, un jour on va se relever. Ils nous ont pointé du doigt pendant beaucoup d'années. بلادي، بلادي، tu me manques seulement si tu savais. كتهضر الدراري على، المهم عندنا با français شي حاجة الدراري. المهم كتهضر على ديك بنادم اللي كيخلي البلاد ديالو، بحال يقول لكم قبيلة، بنادم اللي كيخلي البلاد ديالو يمشي لبلاد الناس باش يدبر على راسو. donc هذا كيتسمى، هاد النوع ديال بنادم كيتسمى راجل، حيت ما جبرش الحقوق في البلاد ديالو، اللي ما جبرش خدمة بالعربيه، يعني شنو هي كل قيسعه. donc بنادم كيمشي كيسافر لبلدان الناس باش يدير لاباس، بحال اللي قلت لكم يصوفي الوالده، واخا كيكون واحد النوع ديال الوحش. كتوحش الدار، ما كرهتيش يكون وحدك الدار، ولكن كتعفط على هادشي كامل الدراري باش تمشي تعمل المستقبل ديالك. والله يسهل لاي واحد يصوفي المهمه، واي واحد مرضي ربي يعاونو ان شاء الله. ونمشيو نكمل ال track ديالنا. Fille d'immigrés, enfant de la France, enfant de l'Algérie. Moi, j'ai deux مزوله ال autotune الدراري، صوتها زوين بلا autotune كيف ما كتسمعوا. بلاتي بغيت نعاودو نويطه من ال départ، سمعوا الصوت ديال ال autotune كيفاش كان. Ils nous ont pointé du doigt pendant beaucoup d'années. بلادي، بلادي، tu me manques seulement si tu savais. Fille d'immigrés, enfant de la France, enfant de l'Algérie. كاين واحد الفرق كبير الدراري، الراب جا معاها بالرجوله الدراري، كيف ما سمعتوا الراب جا معاها. يعني كاين بنادم اللي كيجي معاه ال autotune، وكاين هذا النوع ديال بنادم اللي ما جاش معاه ال autotune صراحه، يعني جا معاها الراب عادي العز. صراحة اول مرة نشوفها في شي clip، donc سميه فاش غنسالي ال track هذا ندخل نقلب عليها، نشوف التراكات اللي عندها، او تجبرها يلاه باديه ما نعرف. Moi, j'ai deux identités. Je suis fier de ma patrie, mais ici le regard est bizarre. Ne crois pas que la France est parfaite. On est loin de l'idée du caviar. La seule chose que j'ai mangé ici, c'est le parterre. Fille d'immigré, couleur basanée. On m'a rayonné, mais je vais rayonner. قوادة، واو صاحبي، واو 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 واو، قودة صاحبي، مقودة، عندها ال flow واعر صاحبي، والله تا واعر. غنعاودو هاد البويطة بلاتي. Chose que j'ai mangé ici, c'est le parterre. Fille d'immigré, couleur basanée. On m'a rayonné, mais je vais rayonner. Le pire dans tout ça, c'est que si je réponds, ils vont dire que je me sens. والله تا مقودة الدراري، ما جاشي معاها ال autotune، ولكن الصوت ديالها طبيعي جا مقود الدراري بالرجولة. واو صاحبي واو، اول مرة نشوف شي خيتي كتربي بهاد الطريقة الدراري، فهمتي؟ يعني بحال déjà عندها l'expérience في الراب، شي حاجة اللي واعرة الدراري. نكملو. Stigmatisé, mais c'est pas le cas. Moi j'aime la France autant que ma mère. Sauf que ma mère s'occupe de moi comme une maman. Elle protège son enfant et c'est la différence. Je sais que c'est pas mieux là-bas. Mais besoin de revoir بلادي. Mon corps est ici, mon cœur est là-bas. Mon cœur est là-bas. راني في فرنسا كاين بلادي في قلبي. راني في فرنسا وبلادي في قلبي. بحال قلت لكم الدراري، حتى شي واحد ما كينسى البلد ديالو، حتى واحد ما كيرتاح في شي بلاد من غير البلد ديالو. كذب عليك كذاب، تشوفوا ديك بنادم اللي كيطلع ويبان لك بانه مرتاح تما، راه ما مرتاحش في البلد ديالو الدراري، لان الراحة النفسية كيف كتجي هي في البلاد اللي خلقتي فيها. لو كان ديك الشخص هذاك اللي حرق زبار في بلادو، شي حاجة اللي عاد تفيدو وجبر مستقبله في بلادو، كان غيبقى في بلادو الدراري. كذب عليك كذب، شي واحد كيمشي لاوروبا ويرتاح في اوروبا، راه ما كاين بو راحة الدراري. الناس كتمشي باش تخدم على المستقبل ديالها وتجينا. شحال بنادم كيطلع كيضرب 4 سنين تما ولا 5 سنين وكيهود هنا يضرب على شي مشروع. علاش؟ باش يبقى اول حاجة حدا الوالدين ديالو. يعني فاش كتكون حدا الوالدين ديالك كتكون بواحد الراحة النفسية اللي ماشي عاديه، واحد الراحة النفسية لا توصف الدراري. وثاني حاجة باش يهود من هنا يعمل شي مشيرع واللي غادي يوكل به ولادو ولاد ولادو ولاد ولادو. والله يوفق اي واحد الله يعطي التيسير لاي واحد ناوي على شي حاجه، ربي يسهل له ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، نكملوا ال track ديالنا. راني في فرنسا كاين بلادي في قلبي. Un peu d'espoir dans nos récits, on rêve de s'envoler. La misère nous achève, un jour on va se relever. Ils nous ont pointé du doigt pendant beaucoup d'années. بلادي، بلادي، tu me manques seulement si tu savais. Un peu d'espoir dans nos récits, on rêve de s'envoler. La misère nous achève, un jour on va se relever. الطريقة ديال التصوير الدراري عجبتني، هاد الطريقة ديال التصوير، المهم اللي كيفيلمينا ليكسوس تبع بكاميرا بحال هكا وين باش كتربي. هاد اللقطة فكرتنا في فيديو كليبات ديال ايمينيم الدراري، شي حاجة اللي هرب بزاف. بلادي، بلادي، tu me manques seulement si tu savais. Un peu d'espoir dans nos récits, on rêve de s'envoler. La misère nous achève, un jour on va se relever. Ils nous ont pointé du doigt pendant beaucoup d'années. بلادي، بلادي، tu me manques seulement si tu savais. واو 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 واو. الدراري بالرجوله، والله تخدم نقية الدراري. فاش كيكون ليكسوس هو ال filmmaker يعني كتطلع الخدمة خدمة مقوده الدراري. يعني حضرت له جوج تراكات ديالو دابا اللي شفتو هو فيلمهم، donc ما عندي ما نقول، تحياتي تحياتي اخي ليكسوس. عندي ما نقول. نكملوا واحد 20 ثانية اللي باقا لنا. سمعنا وزينا واحد الحاجه، تحية Beatmaker، حتى هو راه مقود بالرجوله اللي صنع هاد l'instru هادي، واعرة بزاف الدراري. المهم اللي في ال track كامل، حبيت ال track الدراري، والله حتى حبيت العز. كيف ما كتشوفوا الدراري، ال track تسالا وال reaction ديالنا حتى هي تسالات. عجبتك ال reaction ديال هذا الشخص هذا وهذا العبد الضعيف هذا، عجبتك ديالو، ما تبخلش لينا بواحد ال like وواحد subscribe. اذا كنتي اول مرة كتشوف هذا الوجه هذا، ها هو الداعم، واحد ال like فرقع اكبر subscribe. ولا كنتي déjà من la famille، نتمنى واحد ال like واحد commentaire اللي زوين يشجعنا ويحفزنا نكملوا في ال domaine. نبقى لي نقول لكم كان معكم زيد الخياطي، تلاقاو في reaction جديد ان شاء الله. السلام عليكم.